السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة ادعم نفسك بنفسك ودرس جديد من دروس اللغة الفرنسية. اليوم غادي نشوفو l'écrit ou bien l'expression écrite produire une scène d'exposition. يعني قاع داكشي اللي شفنا على لا scène d'exposition، المكونات ديالها، المميزات ديالها، لي كاركتيرستيك، نحاولو نطبقوه باش نكتبو واحد لا scène d'exposition. J'observe et je comprends. عطاونا هنا واحد لو سوجي، موضوع اللي بغينا نكتبو عليه لا scène d'exposition. Tes parents discutent des inconvénients des réseaux sociaux et décident de mettre fin à leur abonnement à Internet. يعني الأبوين ديالكم كانوا تيتناقشوا على المساوئ ديال وسائل التواصل الاجتماعي، وقرروا أنهم يوضعوا حد للاشتراك ديالهم في الانترنت. Tu rédiges une scène d'exposition à partir de cette situation. يعني انطلاقا من هذا الموضوع غادي نكتبوا واحد لا scène d'exposition. A. Je lis le sujet اللي هي اللي شفنا دروك قريناه فهمناه. J'en dégage la tâche que je dois effectuer. La tâche هي شنو هي المهمة اللي عندنا، هي rédiger une scène d'exposition. Je dégage les éléments de la situation d'écriture. نحددو لي بيرسوناج. شكون هما لي بيرسوناج عندنا هنا؟ هما لي بارون. Je sélectionne mes ressources. Oui. J'organise mes idées. يعني نقاد الأفكار ديالي. Je respecte les caractéristiques de la scène d'exposition. Bien. شفنا شنو هما لي caractéristiques. Je donne une identité au personnage. يعني تنحددو لي بيرسوناج. Je définis le temps et le lieu de l'intrigue. يعني المكان والزمان اللي تدور فيه القصة. J'élabore un plan, un canevas qui représentera le support d'une scène d'exposition. Je rédige la scène à partir du plan, du canevas élaboré. D'accord? Le plan راه هو لو كانفا، نفس الشيء. تنكونو تنديرو واحد الجدول. غادي ندير لكم مثال هنا تاع لو كانفا اللي قلنا داك النهار. مثال تنديرو جدول بحال هكا، تنديرو لي بيرسوناج وتنكتبو لي بيرسوناج اللي عندنا هنا، لو ليو، لو طون، هادو تيدخلو في لو ديكور. داكوغ. تنشوفو المحاور القصة، يعني لو تيم، تنشوفو حتى لو تيم، الموضوع علاش بغينا نهضرو، وكيلكو زيدي اللي بغينا نهضرو عليهم، وتنحترمو لي كاركتيرستيك دو لا سين ديكسبوزيسيون. داكوغ. هادي هي لو كانفا ولا لو بلون. اي حاجه، اي برودوي بغينا نديرو تنديرو لو بلون قبل، اللي منو تنخرجو لي ديتاي اللي بغينا نخدمو عليهم. Je retiens, pour produire une scène d'exposition d'une pièce théâtrale, je dois respecter toutes ces fonctions. يعني نحترمو شنو هما لي فونكسيون دو لا سين ديكسبوزيسيون، اللي هما شنو هي لا فونكسيون ديال لا سين ديكسبوزيسيون. هي تعطينا المؤشرات الأولى لو سبيكتاتور، يعني تعطيه منها تنعرفو لي بيرسوناج، لو ليو، لو طون، وتنعرفو الموضوع علاش تتهضرنا القصة. داكوغ. وتتحاول تدخلنا المشاهد في موضوع القصة باش يتبعها حتى للآخر. واضح؟ عندنا لا بريزونطاسيون تيبوغرافيك بروبر او تياتر. يعني شنو هي لا بريزونطاسيون تيبوغرافيك؟ يعني الكتابة اللي تنكتبو بها السيناريو. قلنا السيناريو اش تيكون فيه؟ تيكونو فيه لي ريبليك و لي ديداسكالي. داكوغ. يعني كاين عندنا ليشونج دو بارول اونتر دو بيرسوناج او بلوس اللي هو لو ديالوغ، و لا ريبليك هي لا بارول دان سول
اللي تيعاونو المخرج انه يقدم لنا المسرحيه ويحرك لي كوميديان بالشكل الصحيح. هما لي ديداسكالي تيكونوا au début de la scène et du dialogue، تيكونوا وسط لو dialogue aussi. le thème de la pièce يعني الموضوع علاش بغات لنا القصه. هنا عندنا الموضوع اللي هو la discussion des parents sur les inconvénients des réseaux sociaux. D'accord. نحاول انا درت واحد المثال غادي نعطيكم كمثال، وان كل واحد يحاول يدير المثال ديالو هو باش ما تكونوش كاتبين نفس لا سين ديكسبوزيسيون. داكور. اكت 1 سين 1 هاد الجوج شنو هما هادو من لي كاركتيرستيك ديال لا سين ديكسبوزيسيون. باش نعرفوا لا سين ديكسبوزيسيون نلقاو مكتوبه اكت 1 سين 1. داكور. يعني احترمنا les caractéristiques ديال la scène d'exposition. هنا la première didascalie اللي كاينه في le début de la scène. Dans le salon, le père et la mère regardent la télévision. مفهوم؟ هنا حددنا المكان، خاصنا نضيفو الزمان. هنا ممكن نضيفو après le dîner، يعني من بعد العشاء أو من بعد أخذ وجبة العشاء. داكوغ. عندنا les répliques ou bien le dialogue. Le père, tu vois bien que les réseaux sociaux obsèdent ou bien ont obsédé l'esprit de notre garçon. La mère, ودخلنا هنا واحد لا ديداسكالي. La mère baissant le volume de la télévision، يعني هبطات الصوت تاع التلفازة. عاد جاوبات oui je vois plus que ça. نشرحها لكم هذه بالعربية. tu vois bien que les réseaux sociaux، هل تلاحظين أن وسائل التواصل الاجتماعي قد سيطرت على عقل ابننا الأم بعدما يعني فاش هبطات الصوت تاع التلفازة. نعم أرى أكثر من ذلك. Le père, dites-moi. Oui, قولي لي. La mère, notre fils a obtenu une mauvaise note dans le dernier contrôle. يعني الابن ديالنا حصل على نقطة ضعيفة في آخر اختبار. Le père, combien donc؟ يعني على شحال حصل. La mère, 6 sur 20. Le père, l'air furieux، ها واحد لوتر ديداسكالي دخلناها، يعني متوتر ولا قلق. Tout ça à cause d'une nuit blanche qui passe devant son ordinateur. إلى هذا بسبب الليالي البيضاء التي يقضيها أمام حاسوبه. Je mettrai fin à ce maudit abonnement à Internet. غادي نحبس الاشتراك ديالي في الانترنت. Comme ça il passera beaucoup de temps à réviser. وبهذا سيقوم بوقت كبير ولا سيخصص وقتا كبير للمراجعة. La mère remet le volume à son niveau، يعني une autre didascalie، رجعت الصوت النيفو ديالو.
Très bien. Bonne idée, mon chéri. مفهوم؟ هنا احترمنا داكشي اللي طلبوا منا. لا بريزونطاسيون تيبوغرافيك بروبر او تياتر اللي هي شنو هي؟ هو لي ديداسكالي و لا سين ديكسبوزيسيون احترمنا لي كاركتيرستيك، احترمنا درنا لي ريبليك، درنا لي ديداسكالي، احترمنا جميع المقاييس. داكوغ؟ نخليها لكم باش تعاودو تشوفوها مرة أخرى. وكي قلت لكم نطلب منكم أنكم تغيروا في المحتوى. شوفوا دوطخ فراز، نعطيكم اي اكزومبل. اوكي. Bien. نشوفوا لا باج 122 باش ما نعاودش نفس الهضره. في لا باج 122 اش مطلوب منا؟ برودوير لا سين ديكسبوزيسيون دو لا بيس بروجي. كنطلبوا منا نديروا واحد لا بيس بروجي بنفس الطريقه اللي درنا في الصفحه 121، بغينا نديروها المسرحيه اللي كنت قلت لكم تنتجوها نتوما. درنا لها لو كانفا ديالها. دروكا بغينا نديرو لا سين ديكسبوزيسيون، بغينا نحترمو لا تيبوغرافي relative au théâtre. مفهوم؟ ونتبعو لا ستركتور دو لا بيس اللي شفنا. D'accord? Merci beaucoup et bon courage.